مين منا ما بيتذكر الفستقية من أطيب الحلويات؟ اليوم رح نعملها بطريقتين مختلفين، وحدة مع جلوكوز ووحدة من دون جلوكوز، ورح نشوف شو الفرق بيناتهم. بس أهم شي إنه ما يكون في ولاد معنا بالمطبخ نحن عم نشتغل، وتاني شي إنه نكون سريعين كتير بهيدي الوصفة، يعني بدنا نكون مجهزين كل شي قبل بوقت. اول شي هون عندي كمية من الفستق السوداني، عندي هون تقريبا كوب ونصف من الفستق السوداني. حمصتهم على نار خفيفة جدا مع التقليب المستمر لحتى صاروا معنا بهيدا الشكل، اخدوا لون بني فاتح. هلا انا اول شي رح بلش بالوصفة يلي فيها جلوكوز، فاستعملت كوب ونصف من الفستق. هلا قبل ما بلش بكل شي بدي جهز ورق الزبدة، عندي هون ورقتين زبدة نفس المقاس، بدي ادهنهم بالزيت. يعني بدي ادهن الورقتين بالزيت، يعني بدي جهز اغراضي قبل ما بلش شغل، لانه ما حالحق مثل ما قلت لكم هيدي الوصفة بدنا نكون سريعين كتير فيها. هلا بطنجرة على النار حطيت كوب من السكر مع نصف كوب من المي، وما بحركهم بالملعقة ابدا، بقلبهم بالطنجرة مثل ما شايفين لحتى يدوب معنا السكر ويبلش يغلي. ضروري كتير انه نهتم بالتفاصيل اللي عم لكم عنها، واهم شي ما يكون في ولاد حدنا لانه حرق السكر كتير كتير قوي. هون بس بلشوا يغلوا معنا ضفت عليهم ملعقة كبيرة من عصير الليمون الحامض ونصف ملعقة صغيرة من الجلوكوز. هلا بدي احركهم كتير منيح، وبدي اتركهم يغلوا لحتى ياخدوا لون ذهبي كتير كتير فاتح، يعني افتح درجة باللون الذهبي. مثل ما شايفين على نار متوسطة بتركهم عم يغلوا لحتى يصيروا معنا بهذا الشكل، اخدوا لون ذهبي كتير فاتح. هلا بدي اضيف عليهم تقريبا نصف ملعقة صغيرة من الفانيلا، فيها تكون فانيلا سائل او فيها تكون فانيلا باودر، يلي عنا اياه منا مشكلة ابدا. فينا كمان ننكه بموارد او مزهر يلي موجود. هلا بدي انزل عليهم بالفستق المحمص، وضروري يكون سخن ما يكون بارد، وبدي حرك هون على السريع، يعني بدها تكون حركتي كتير سريعة لحتى ما يجمد معنا السكر دغري. هلا اذا حسيتوا انه القطر زياده فيكم تزيدوا الفستق، يعني انا حطيت كبايه ونص، فيكم تحطوا كبايتين كيف ما انتم بتحبوا، منا مشكله، يعني معنا من كبايه ونص لكبايتين. هلا دغري بدي اشيلهم وبدي احطهم على الورق الزبده المدهون بالزيت. مثل ما قلت لكم لازم تكون حركتنا كتير سريعه لحتى ما يجمد دغري السكر معنا وما نقدر نشكلها. هلا على السريع بمدهم بورق الزبدة، وبرجع كمان بدي احط عليهم ورقة الزبدة التانية اللي كمان دهنتها زيت، يعني المكان اللي بيكون عليه زيت بدي تكون ملاصقة للفستق لحتى ما يلزق عليها. وهلا بالشوبك شوي بدي مدهم لحتى يطلع على السطح جالس، وكمان يطلعوا ما بدنا اياهم يكونوا كتير سماك، يعني انتم هون بتحددوا قد ايه بدكم السماكة، اذا بدكم اياها كتير سميكة اذا رفيعة، هيدا الشي بيرجع لإلكن. وهلا هي وبعدها سخنة كمان بدي اقطعها، يعني قبل ما تبرد بدي اقطعها لانه اذا بردت رح تعذبني كتير بالتقطيع. كمان هون انتو بتقطعوا بالشكل يلي بدكن اياه، بتقطعوها مربعات، بتقطعوها اصابع بالطول، انتو كيف بتحبوا، هيدا الشي بيرجع لإلكن. هلا بدي اتركها لحتى تبرد تماما، ما بقدر اعمل فيها شي لحتى تبرد 100%، وبتنشال معنا بسهولة. شوفوا كيف طالعة معنا هيدا شكلها. وبس تبرد بدي احطها بعلب محكمة الغلق، وبدي احط ورق نايلون بأرض العلبة لحتى ما تلزق عليها، واكيد بين الحبات بنحط كمان ورق نايلون. هلا بدنا نبلش بالوصفة التانية اللي هي من دون اضافة الجلوكوز. عندي هون نصف كوب من السكر لكوب من الفستق، يعني نصف كمية الفستق بدها تكون سكر، حطيتهم على النار لحتى يصيروا معنا كراميل. بدنا اياهم لون فاتح، ما بدنا اياهم لون غامق كتير. بس وصلوا لهيدي الدرجة باللون بدي طفي النار، وبضيف عليهم تقريبا ربع ملعقة صغيرة من كربونات الصوديوم او الكربونة، وبدي احرك على السريع، وكمان بدي اضيف تقريبا نصف ملعقة صغيرة من الفانيلا، وبرجع بضيف عليهم الفستق المحمص وكمان بده يكون سخن. يعني هون لكوب من الفستق المحمص بدنا نحط نصف كوب من السكر. واهم شيء انه ما نخليهم ياخدوا لون كتير قوي لانه رح تطلع مرة، يعني اذا انتم بتحبوها تكون شوي فيها مرورة خلوا اللون يغمق شوي، اذا انتم ما بتحبوها تكون فيها طعمة مرورة فمنخلي اللون فاتح بهيدا الشكل. هلا حركتهم كتير على السريع لما حطيت الفستق، ورجعت دغري فضيتهم بورق الزبدة، واكيد ورق الزبدة كمان بده يكون مدهون بالزيت لحتى ما يلزقوا معنا. وهلا بدي رقهم بالشوبك، فيكن انتو ترققوهم فيكن تخلوهم سماك، بس يفضل انه هيدي تكون شوي رقيقة لانه كتير مقرمشة،
بس مش قاسية يعني ما بتضايق الاسنان. هلا زبطت الاطراف بالسكينة لحتى تطلع معنا شوي مربعات او اصابع، وهي وبعدها طرية بدي قصها بالسكينة. هلا اذا حابين نعمل مع بعض السمسمية اكتبولي بالكومنت، وكمان اكتبولي كيف حابين نعملها مع الجلوكوز او من دون جلوكوز. هلا بتركها لحتى تبرد تماما، وصارت معنا بهيدا الشكل. شوفوا كيف طالع شكلها، والطعمة عن جد كتير كتير طيبة، بنصحكم تجربوها. يعني اذا ما كان موجود عنا جلوكوز هيدي الطريقة التانية وكتير كتير طيبة. اذا وصلتوا لهيدا الوقت بالفيديو اكتبولي من اي بلد عم بتتابعوني، كتير حابة اعرف. انا هيك بتكون خلصت وصفتي لليوم. مثل ما شفتوا طريقتها كتير كتير سهلة وكتير طيبة. صحتين.